لو بس بعرف وينك كنت بعتلك هالرسالة. وينك يا أورهان؟ أنت من دوني وأنا من دونك. كمال طالع بيشبهك، كل ما بتطلع فيه بشوفك، حواجبك، عيونك. وينك يا أورهان؟ أنا مثل ما تركتني بدونك ناقصة. وينك أنت؟ كيف عايش أورهان؟ وينك؟ ليلى، افتحي الباب. ليلى، رح تموت إذا نطرت شوي. يلا فوت لجوا. ايه طولتي وأنا ناطرك. فوت لجوا. شوف منظرك كيف، شايفه لمنظرك؟ قربي شوي. شو عم تعمل؟ لك انت مو مرتي. جميل شو عم تعمل؟ تعالي لهون. جميل. تعالي. قربي. اتركني لك، اتركني يا حقير، اتركني، الله يلعنك. لك تعي، وين رايحة؟ لا تلمسني ولا. لك صار لي 20 سنة ما قربت عليكي. لك أنا شو قلت لك؟ شو قلت لك لما تزوجتني؟ ما قلت لك ممنوع تلمسني؟ ما قلت لك؟ شو أنت ما بتفهم؟ قلت لك خد مصاري ونام مع مين ما بدك، بس ما تقرب علي. اضحك. أنا عم حذرك يا جميل، سمعتني؟ عم تفهم كلامي؟ عم قل لك اصحك تلمسني مرة تانية، هي آخر مرة بحذرك، فهمت؟ رح تدفع الثمن وغالي كتير. Karalar bağladım kehribar, hasretinden nefes alamıyorum. Göze aldım her şeyi, döndüm. Artık ölüm gelecekse de eyvallah.